les élèves. Aujourd'hui, on va voir module numéro 1, généralité sur le système informatique, partie connexion des périphériques. إذن سنرى في إطار généralité sur le système informatique نشوفوا connexion des périphériques يعني كيفاش كنبرونشي او نكونيكتي لورديناتور مع مختلف لي بيريفيريك وديجا شفنا شنو هو السيستم انفورماتيك وشنو هما لي بيريفيريك و بيريفيك دونتري سورتي اي ستوكاج. اذا on va commencer بالنسبه on va commencer par une petite situation. Asma est classée première de sa classe. Son père l'achète un ordinateur pour la récompenser. On ouvre le lot de son cadeau et elle a trouvé les éléments suivants. إذا نشوفوا الصورة. إذا أسماء جات الأولى في القسم. الأب ديالها باش يجازيها إلا دوني كوا إلا دوني ان كادو عطاها واحد الكادو اللي هو عبارة عن أورديناتور. إذا نشوفوا شنو عطاها في هذاك الكارطون في كرتونة. إذا كما كتشوفوا شنو عندنا في هذه الصورة عندنا لونيتي سنترال ومحيطين بها مجموعة ديال لي ماتيريال. أوكي. إذا شنو هي لونيتي سنترال؟ لونيتي سنترال هي واحد ليليمون واحد لورغان qui traite les informations ou qui permet le traitement des informations. اوكي بالنسبه للونيتي سنترال كاين معلومات كيدخلوا معلومات كيخرجوا معلومات كيتخزنوا معلومات كيدخلوا كيخرجوا. اذا كما هنايا كنشوفوا ان اي حاجه يعني كنتواصل مع لورديناتور ولا كتواصل مع لونيتي سنترال ولا كتبرونش مع لونيتي سنترال شنو كنسميها périphérique. إذن شنو هو un périphérique c'est permet de communiquer ou de connecter avec l'ordinateur. ولا نعطيو تعريف آخر هو interface de communication entre l'ordinateur et l'utilisateur. وهو كيعتبر بحال الوساطة اللي كيمكن التواصل ما بين l'ordinateur وهذاك اوكي l'utilisateur اللي هو المستعمل. يعني باش ندخل الصوت باش نخرج الصوت باش ندخل مثلا تكست اكسيتيرا. يعني كيتعتبر هذاك البيريفيك هو واحد interface de communication يعني qui permet de communiquer entre l'ordinateur et l'utilisateur. يعني ما كنهضر هنا على التواصل ماشي التواصل الحقيقي ولا كيتسمى يعني communication virtuelle ديال لا ماشين. اوكي يعني حنا ما كنتواصلوش حقيقه مع l'ordinateur ولكن بطريقه كتسمى virtuelle. اذا بالنسبه للبيريفيك permet de connecter ou de communiquer avec l'unité centrale aussi كيتعتبر interface ديال التواصل de communication ما بين المستعمل اللي هو حنايا l'ordinateur. إذن عندنا مجموعة ديال لي بيريفيريك كاين كلافيي كاين écran كاين امبريمونت كاين سكانر كاين سوري كاين او بارلور وكاين ميكروفون. اذا بالنسبه للكلافيي كيدخلنا لي تكست اكران كتخرج لنا لي زانفورماسيون امبريمونت كتخرج لنا لي دوكيومون سكانر كيدخل لنا لي دوكيومون اي لي ايماج سوري permet de manipuler des objets haut-parleur permet de sortir le son et microphone permet d'entrer le son. يعني كل بيريفيك عنده دور. كاين اللي كيدخل معلومه لونيتي سنترال كاين اللي كيخرج المعلومه ولا كاين اللي كيدخل وكيخرج معلومه وكاين اللي كيخزن المعلومه. اذا عندنا لونيتي سنترال سي كوا هي لو سيرفو دو لورديناتور هي لو سونتر ديال هذا لو سيستيم انفورماتيك هي المركز. اوكي يعني حيت معلومات كيدخلوا ليها معلومات كيخرجوا منها معلومات كيتخزنوا اكسيتيرا. اوكي اذا بالنسبه لونيتي سنترال ماشي اونتري ماشي سورتي ماشي ستوكاج وهي كتعتبر unité de traitement يعني permet de traiter les informations. اوكي une unité de quoi de traitement وفيها بزاف العناصر اللي غنشوفوهم لداخل من بعد يعني اللي يعني دي ماتيريال يعني كل واحد والدور ديالو. تري بيان. اذا حنا شفنا تعرفنا على العناصر. اذا اشنو هنايا دابا مثلا لورديناتور ديال اسماء يعني من فتحات الكرتونه اشنو لقات ان لي ماتيريال مفرقين يعني كاينه ليكرون بحدها ولا بريمونت بحدها اكسيتيرا واي حاجه بحدها ولونيتي سنترال بحدها. يعني باش تخدم بهذا لورديناتور il faut faire quoi il faut brancher quoi il faut connecter il faut brancher l'unité centrale avec les périphériques. إذن il faut brancher il faut connecter ok l'unité centrale avec les périphériques. يعني خاصها تبرونشي كل ماتيريال كل بيريفيريك باليونيتي سنترال باش ممكن تخدم بهذا الاورديناتور وتخدمو. اذا نشوفوا الصوره الثانيه. الصوره الثانيه كتمثل لنا صوره اوكي ديال البواتيي هذاك البواتيي ديال اليونيتي سنترال. اوكي في البواتيي ديال اليونيتي سنترال شفنا في الخلفيه غنلقاو مجموعه ديال الاماكن شنو هما الدور ديالهم انني كندخل فيهم هذوك لي بريز يعني كنكونيكتي فيهم هذوك لي بيريفيك. اشنو كيتسموا هذوك لي زومبلاسمون هذوك الاماكن كيتسموا لي
بور اوكي كيتسماو لي بور اوكي. اذا عندنا في لونيتي سنترال واحد لا كارت مير لداخل ولا كارت مير الخارجه ديالها فيها مختلف ديال لي بور. اذا l'unité centrale ok contient plusieurs emplacements qui permet de brancher les périphériques appelés quoi appelés pores ok. يعني هادوك الصور كيمثلوا لنا لي بور اوكي. اذا لي بور باش كنميزوهم في l'unité centrale par la couleur par ok l'indication aussi par la forme. يعني لا فورم الشكل لا كولور هو اللون والانديكاسيون غتشوفوا قدام كل بور كاين واحد المؤشر كيدير لنا شنو هو هذاك الماتيريال اللي ممكن برونشي في هذاك المكان اوكي. يعني كل بور يعني لي بور سون ديستانغي و لي سون اون بو ديستانغي لي بور par la couleur, la forme, une indication. يعني باش كنميز لي بور في l'unité centrale ولا في البواتيي ديال l'unité centrale par la couleur, la forme, une indication. وشنو هي indication؟ هي ديك ليماج صغيره اللي كتكون قدام كل بور. تري بيان حنا نحاولوا نعاونوا اسماء باش تكونيكتيو باش تبرونشي لونيتي سنترال افيك لي بيريفيريك اوكي. اذا شنو عندنا كما كتشوفوا عندنا بزاف ديال لي بريز ديال الاكران ديال امبريمونت ديال كلافيي ديال سكانير ديال ميكروفون ديال سوري ديال اوبارلور اوكي. اذا ها بريز ديال اوكي ديال ليكران البريز ديال لامبريمونت وممكن برونشيها اما في هاد لابريز ولا اخر راه نشوفوا الاسم ديالو. الكلافي كذلك ممكن برونشي في هذا ولا هذا. سكانر يعني ممكن برونشي في هاد البريز. ميكروفون سوري او بارلور اوكي او بارلور. اذا غنشوفوا بالنسبه ندوب ليكران. اذا شنو هو يعني البريز ديال ليكران فين ممكن نبرونشي ان نيميرو دو بور. اذا غنبرونشي في نيميرو كوا 5 وهذاك نيميرو 5 شنو كيتسمى بور فيجيا. ممكن برونشي فيه ليكران وممكن برونشي فيه فيديو بروجيكتور يعني اي حاجه كتخرج لنا الصوره اوكي. فيديو بروجيكتور ممكن برونشي فيه حتى التلفازه مثلا هاد التلفازات الجدادين ديال اس دي ديال سمارت تي في اكسيتيرا ممكن برونشيها بور 5. اش كيتسمى بور 5 كيتسمى بور فيجيا اوكي. نمشيو لامبريمونت ممكن برونشيها في 4 اوكي ولا ممكن برونشيها في 6. يعني 6 شنو كيتسمى لاحظتوا شحال كاين عندنا من 6 شحال من بور عندنا 4 يعني بور 6 شنو كيتسمى بور اس بي. ممكن برونشي فيه الامبريمونت وممكن برونشي فيه بزاف ديال لي بيريفيريك اوكي كيتسمى بور اس بي اوكي. اذا غنمشيو كلافيي ممكن برونشيه اوكي في 1 اوكي. راه كتشوفوا باش كنعرفوا باللون يعني باش عرفنا البور باللون وكذلك بواحد لانديكاسيون. مشينا لواحد غنلقاو قدام واحد الصوره كدل على الكلافيي. اذا اون بو برونشي اوكي عندنا نيميرو دو بور 1 وعندنا 6 يعني ممكن برونشي كذلك اوكي. دابا لي سوري كاملين عندهم يعني كنبرونشيو بور اس بي. عندنا سكانير الوغ ان رقم ديال نيميرو دو بور اللي غنبرونشي فيه سكانير هو بور 6. تري بيان اوكي. نمشيو الميكروفون نمشيو لا بريز ديال الميكروفون اوكي. اذا بالنسبه للميكروفون فين غنبرونشيه اذا غنشوفوا اوكي غنشوفوا هنا 10 10 غنشوفوا الشكل لا فورم كما كنقول لكم باش نبرونشي اي بيريفيريك في لونيتي سنترال كنشوف لا كولور كنشوف لا فورم الشكل كنشوف الصوره لانديكاسيون اللي كتكون قدام لو يعني هذاك لو بور. عندنا 10 كما كتشوفوا عندنا الصوره ديال الميكروفون يعني ميكروفون غنبرونشي في 10. دابا نمشيو السوري شفنا لا كولور غنشوفوا يعني بور 2 اوكي والرمز ديال لا سوري كاينه بور 2 وممكن برونشي كذلك بور اس بي. غنمشيو للاوبارلور اوكي يعني باش كنبرونشي مكبر الصوت اللي كيخرج لنا الصوت اوبارلور اون بو يعني برونشي دون لو بور 9 اوكي. الوغ هنايا بالنسبه بقى لينا بور 7 يعني كنبرونشي فيه الكابل ريزو ديال لان اوكي كيتسمى بور لان ديال لو ريزو اوكي. اذا كما قلت لكم اننا comment on peut distinguer les pores par la couleur, la forme, une indication. On peut on peut connecter les périphériques dans l'unité centrale d'une manière facile. يعني باش نبرونشي les prises في l'unité centrale سهله خاصني نعرف غير كيفاش ندخل ونعرف فين كاين يعني فين غندخل يعني واي واحد ممكن يبرونشي يعني كان عنده لورديناتور ممكن يبرونشي يعني اي بيريفيريك ممكن يبرونشي مع لورديناتور بطريقه سهله يعني ماشي شي حاجه صعيبه اوكي.
غنشوفوا الاسماء ديال لي بور. اوكي اذا قلنا انني نبرونشي لونيتي سنترال اوكي افيك لي بيريفيك او لورديناتور مع اي ماتيريال سي فاسيل. خاصني نعرف غير يعني الشكل فين يعني الشكل ديال اوكي ديال بريز والشكل ديال بور واش غيتناسب معاه باش ممكن ندخلو. اذا غنشوفوا بالنسبه لي بور دو لا كارت مير عندنا البور ديال السوري كيتسمى بور بي اس 2 وديال كلافي كيتسمى اوسي تو بور بي اس 2. الوغ بالنسبه للبور باراليل اوكي بحال ديال لامبريمونت الوغ اللي شفنا في الصوره اوتيليزي بور كونيكتي بليزيور بيريفيك تيل كو لامبريمونت تيب بور باراليل. يعني كاين لامبريمونت اللي ممكن ندخلهم يعني عندهم بور باراليل وكاين اللي عندهم بور سيري. اذا بور سيري اوتيليزي pour connecter plusieurs périphériques tels que l'imprimante type port série, port VGA utilisé pour connecter l'unité centrale à l'écran. إذا كاين بالنسبة لي بور كاين بور باراليل و سيري. الامبريمونت ممكن يكون عندها بور باراليل و بور سيري. وبالنسبة لبور VGA هو اللي كندخل فيه شفنا هنايا في الرقم 5 ممكن ندخل فيه l'écran يعني الشاشة l'écran ولا مثلا كذلك فيديو بروجيكتور كيتسمى بور VGA. بور USB دابا كندخل فيه يعني اي حاجة سكانير لامبريمونت كاع اللي عندهم كابل اس بي راه كندخلو بور اس بي يعني سوري سكانير الكلو اس بي ليكتور كارت ميموار يعني اي حاجه عندها كابل اس بي كندخلها بور اس بي. اوكي واذا راه كاين مثلا بحال السوري كلافي اللي كاينين دابا كيخدموا كاين اللي كيخدم بالبلوتوث يعني ما بقاش خدامين كاع بالكابل يعني كنخدم عن بعد كيتسموا كيتخدموا بالبلوتوث. كاين اوسي بور ريزو لا اللي شفناه في 7 يعني كنكونيكتي فيه الكابل ريزو. اوكي وكاين بريز جاك هو او بارلور entrée ligne et sortie ligne pour un branchement sur haut-parleur ou un casque. يعني بريز جاك اللي شفنا في الصوره اللي فين برونشينا haut-parleur وكذلك ممكن برونشي فيه حتى الكاسك اوكي كاسك ميكرو. وكاين بريز جاك entrée اللي كندخل فيه الميكروفون يعني دو سون ميكروفون. اذا سالينا وشفنا هاد لا بارتي نشوفوا الخلاصه. إذا connectivité, le boîtier de l'unité centrale est muni d'un ensemble d'emplacements ports destinés à connecter brancher les périphériques. يعني بالنسبة للبواتيي alors كنقولوا شنو هي l'unité centrale عارفينها ولا le boîtier هو ديك الكركاسة اللي كتكون فوق l'unité centrale. اوكي يعني هذاك لو بواتيي دو لونيتي سنترال فيها بزاف ديال الاماكن اللي كيتسمى كوا بور. شنو هو الضوء ديالهم سي بيرمي دو كونيكتي برونشي لي بيريفيريك يعني كندخل فيهم يعني لي ماتيريال كندخل فيهم لي بيريفيريك الكلافيي سوري اكران امبريمونت كاسك اكسيتيرا يعني اي بيريفيريك كما قلنا اي حاجه كتكونيكتا مع لورديناتور اي حاجه كتمكننا باش تواصل لورديناتور مع المستعمل. اذا عندنا شاك بيريفيريك سو كونيكت دو فاسون اونيك بور كوريسبوندون. اذا ما يمكنش مثلا عندي واحد اوكي بريز ديال لامبريمونت واش ممكن ندخلو مثلا في البور ديال الميكروفون لا راه كل حاجه كل بريز راه عنده مكان مناسب ديالو في لونيتي سنترال. اوكي واخر ملاحظه certains ports peuvent avoir la même forme mais ils sont distingués par une indication ou une couleur. كاينين دي بور عندهم نفس اوكي نفس الشكل ولكن باش نميزهم باللون بلا كولور ولا هذيك الصوره لانديكاسيون اللي كتكون قدام البور. اوكي يعني بحال الميكروفون او بارلور كنميزهم بالشكل وكنميزهم كذلك بلا كولور. نتمنى نكون فزتكم بهذا الدرس. شكرا والى اللقاء.